واذ قالت الملائكه يا مريم ان الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون اذ قالت الملائكه يا مريم ان الله يبشرك بكلمه من اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والاخره ومن المقربين